كيف ما فهمتش؟ بيبي. صح، انا واسمني دوكا؟ باربي. علاه سميتيني باربي؟ هكا. صح، علاه؟ parce que اني لابسه باربي. لابسه باربي وشعري بيض. هيا ديري لهم، روحي روحي، ديري لهم هكا هكا، غمزي. حتى بيبي. قولي لهم توحشتكم. نعشكم. تقولي لهم توحشتكم بزاف. اروحي منا، اروحي منا، نحي نحي رجلك، اروحي منا، قولي لهم توحشتكم بزاف وسمحوا لي كي غبت عليكم parce que نتوما سقسيتوا عليا. ليكم ليا.